شدي وحدة صدر. okay. افتحي، احذري ليه؟ لأنه إذا فتحتي كثير منيح ما بتعود ترجع لورا. يلا. okay. مي، مش المي، انتبهي. المي بتبتسمي هون، بس هون لا. مي وبعد وحدة. مي. هلا قلبي، بس بذات الطريقة ما بتغيري شيء أبداً أبداً. مي. لسه صدر صح؟ ايه معلش بنغير. شفت شفت عم بيجي صوتها لقدام اليوم. يلا مي. بس اوعى تضحكي لها لورا، نسي انه عندك تم هون، خليكي محاصرتيه هون. okay؟ كمان وحدة. إيه محمد عم ايه برافو، عم تجي بدي اياها ماشي. مي مي. لا عم تتفشى. مي. يا صباح الخير. صباح النور. صوتي رايح. عم تطمني يعني؟ لا لانه عم عصب كثير. لا يا قلبي، ليه بدك تعصب؟ ما أنا مبسوط. ليك بدي خبرك شغله، please اسمعوني كلمة، بدي خبرك شغله. انت مميز، بدك تعريف؟ بتحب تعريف؟ بشو؟ باخلاقك، بتصرفاتك، وموهوب، وعندك عندك بحس عليك على طول بتتابع وكذا. نسي نحن on est الى ميشيل compétition، ايه compétition، ما بترد على حدا وانت ما بترد على حدا وما حدا بيرد على حدا، بتعملوا شغلتكم وبس، كلكم قوايا. نحن واقعين بمشكلة، قد ما نكون اسم الله قوايا ما نعرف مين نقول nominé. ايه بدها تسمع يا حرام. ايه لا بتعصب لا عبالك، احسن ما تاكلها قتله من مدام ماري. افتحها وما تعود تهزها، كسم تمك فتحه وحده بس. وبعد وحده. حلو، ابتسم لي. يا ها لا ايه ليه هالقد؟ ليك بعد ما بلشت تعيط. لا لا بأمرك، إيه؟ أنا ما بدي خليك تعيط. ايه خويف. ليه عم تخاف؟ je ne veux pas. خويف منها؟ بتقول لك ليه؟ لأنه إذا بتتردد بتصير تتعود على هيك. je ne veux pas. أنت قبضاي وإجريك طانيوس، بدك تكون طانيوس. طيب يلا كمان مرة بدي شو حشتي، بس ما حدا صدقيني اليوم. طيب بعرف كل شيء، t'inquiète pas، je suis au courant de tout، بس انه شد لي حالك شوي. خلصنا. non راحت كثير هيك. برافو، كمشتيها بالاخر. بالعرض وظهريها. مي. C'est très joli. يلا افتحي لي تمك، كيف قلت لها بتفتحي تمك. Okay. Très bien. مي. Non يا قلبي، عملتي مو هيك. مي direct. Okay. مي. وبس. مي. تنسوا. Okay. بابا عم نبتسم، خلصت القصة. تبتسم بعدين. يا. لا القيمة عم تعجبني، لأنه بخاف أنت وتكوني عم تغني بس تخلص الجملة تهبطي أنت والجملة. هي مشكلتي، بعرفها. بتعرفيها؟ إيه، لكن بدنا نصلحها. Okay. أكثر شيء. برافو. ما تطول عليها، أعطيها. غلط منعيد. حلو. C'est joli ça. Very good. كمان وحدة.